ربي وشكرناه. يلا الاخوان، التكبسات المتكبسه، وغادي نبداو نوصلوا ل 20000 تكبيسه وغادي نبداو. هيا بنا الى المونديال، فيها غير الشوارف. المهم الله يعاون كل واحد. مومو تحياتي، برافو سعيد صحيت تيمور رضا زكوخ باش يحفظ الله تعالى وتشمينو عز ودنوني وافتخر، تحياتي لك. جمال تحياتي خويا الله يحفظك. ربيعة مرحبا، شكرا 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 شكرا. نوصلوا الاخوان ل 700 800 ديال الاصدقاء في المشاهده، نوصلوا ل 30000 تكبيسه ونبداو. تيولوج الزول تحياتي. اميره تحياتي. مهدي وصافي بارك، قلتها واحد المرة زعما غتحيا الجزائر عندي في ال live. انا زعما الا ما كتبتيهاش عندي في ال live ما غتحياش، صافي كتبتيها واحد المرة بارك عليك، خليك دابا تفرج معنا. سوسوريفيا مرحبا وتمينو، تحياتي بنت عمي. يوزر تحياتي، يوزر 137 اخيرا بدات من اول. تحياتي زبيده مرحبا مرحبا بنت عمي مرحبا. ابن الصحراء مرحبا خويا. طاهري شكرا. اخوان شكرا على المجهود اللي كديروه باش يطلع ال live، مشكورون جدا. صبحي نص العفريت والنفريت، عجبتيني طلعت لي واحد ال live بديتي كضحك تما، والله الا عجبتيني اخي صبحي نص، كنت كنسمعك اشبعتي ضحك المسخوط والله العظيم بالله تتطناز مع راسك، والله الا برافو عليك بالله. شكون لاعب؟ لعبه دابا الجزائر مع غينيا الاستوائيه، غدا غيلعب المغرب. تحياتي خي جمال الريفي، تحياتي لك. فرعون غرق، ايه ديك ما عرف فين راه، داك الفيديو مشالي غنقلب عليه. قال لك نجينا حنا. فريد ليفيس الغزال تحياتي لك خاي فريد ليفيس، دير معاك حتى انت المجهود ديالنا في partage. تيتريت تحياتي تيتريت. منير تحياتي الناس بني ملال. اش غدير اخي مصطفى، اش غدير الحبيب؟ جبلي بيبا الله يحفظكم. حميد شكرا على ال partage. يعقوب المنصور شكرا على ال partage الله يحفظك. عبد الله تنغير اي في بيتنا انثى السنجاب معيز قور ميدينا وغيول طق طق طق. تحياتي عبد الله تنغير تحياتي. بخيخيش ومانيك لاباس امورك. رشيد تحياتي رشيد العز. اف لا ليون تحياتي لا ليون تحياتي لابو اش شكرا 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 الله يحفظك. نبداو ولا مازال شوية؟ وصلنا 36000. تتبيرت توميت مرحبا. تتبيرت partage challenge مرحبا بنت عمي تحياتي لك challenge. اديل طاف شكرا. معتز بديني الله يحفظك العزيز والله يخليك ديما معتز بدينك وبديننا جميعا. انس الله يحفظك الحبيب. مشينا بيس بيبا جمال انتظر انا نستنى شوية واخا. ام احمد تحياتي. بلاتي نوجد شنو عندي هنايا. تحياتي مصطفى مصطفى الله يكبر بك خي مصطفى الله يحفظك الحبيب. بن عمي الغزال الطلب ديالي عافاك هو تتغاضى وتتفادى بشكل نهائي الرد على اي مغربي. غادي نديرها ولكن ماشي دابا، صبروا معايا واحد يومين. ولكن اليوم ضروري نسمع لكم واحد الحاجة راه القمه باش تعرفوا. انا نسمع لكم واحد الحاجة غتعرفوا بانني خصني العقل اللي كنرد عليهم. غتاكد النظرية ديالك اختي. ولكن ضروري نسمع لكم، ضروري نسمع لكم داكشي اللي تقال اليوم. لا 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 لا، اصبري معايا اختي الله يرحم والديك، ضروري تسمعيها باش تعرفوا مع من راكم تسمعوا، شكون كنتو كتبعوا. كاميليا نور تحياتي. والله العظيم بالله انا سحب الناس بعقلها ساعة هبلت. واش انا اللي هبلتهم ولا كانوا هبلاء وحنا ما كناش عايقين؟ ولا تحياتي انا عيشه الزينات مرحبا. سيفاو مرحبا. فؤاد تحياتي. اذا الاخوان يبدو اننا وصلنا ل 50000 كاع، عيقنا كاع. تحياتي ام بك الباور اش يحفظ الله تعالى سيفاو الله يحفظك. تحياتي ولاء الله يكبر بك ولاء. ريف ماروك تحياتي. حسن امازيغ ولا ما عرف ام غرابي ولا حسن ام. الفتى الموري تحياتي. كريم جلول اهلا بونصار ام كذا يا بونصار ام كينايث بونصار ام كينايث حمد ام كينايث بوشيب ثايث بشير ام كينايث ايث زرقط ها ايث سداث ام كين سلم خصن كلشي وانا تلاقي ذي السوق تلاقي ذي الشارع تلاقي ذي ما انا يسودي تسلم تخك سعيدة برنوس والله بن عمي ناس بن عمي تسلم تخ شوف السوق نتاع ركيس بدا زي ثورث مقرانت زاد ثورثنا الكوريا ساورين زاد الحومان السوق شارع المسيرة شارع الحسيمه. انا كنت ساكن في شارع الحسيمه رقم 44 باقي عاقل على العنوان شدك. كولومبو تحياتي. اوركيد تحياتي. دا الاخوان صافي دابا خصني نبدا عيقت. وصلنا ل 1100 ديال المشاهدين، وصلنا ل 58000 تكبيسه، الله يجعل شي بركة. هيا بنا الى المونديال جدك، هيا بنا الى المونديال. منين غنبدا؟ غادي نبداو من اول خبر ابن عمي، تكريم المخترع المغربي رشيد اليزمي خلال المنتدى الدولي للاتصال الحكومي بالشارقة. إذن في الإمارات، في إمارة الشارقة، تم تكريم المخترع المغربي رشيد اليزمي. هنيئا لك با رشيد، سير الله يحفظك وينصرك وينجيك، سير الفويسي ديالنا الغزال، نورتي فاس ونورتي المغرب، سير الله يحفظك دنيا واخره. اليزمي ديالنا مولا دزام غادي يكون، ولا دزام كاينه بين تاونات وفاس ياك؟ ولا دزام، شكون اللي كيعرف ولا دزام فين جات بالضبط؟ يقول لنا فين جات ولا دزام. هذا غيكون من ولا دزام 100%. شكون يقول لنا ولا دزام فين جات كريم جلول؟ فين جات كريم ولا دزام؟ كاين شي توناتيين معنا هنا؟ انا ازامي، تحياتي خير ازامي، الله يحفظك الحبيب. واش جات في تاونات ولا جات في فاس؟ واش في اقليم تاونات ياك؟ حدا تاونات صافي. اذا ولا دزام، هذا الاصول ديالو غيكون ولا دزام sûrement، لان الاسم حدا مرنيسه. اذا تحياتي لمرنيسه وتحياتي للشيخ الفيزازي وتحياتي للبقالي البطل العالمي اللي استقبلته في افران بتجي. ارتكبت جريمة في حق العالم وفي حق التنشيط وفي حق المهرجان وفي حق المغاربة. علاش؟ قدمت البطل العالمي بالسروال بتجي. لا لا لا، وهذا المنكر. الله اكبر الحق. نستناو يتسالى الاذان اخوتي وحنا انا معكم. ندوزو هاد الكباس هاد الدقيقة ونص الله يحفظكم، ونبداو ان شاء الله بعد انتهاء الاذان. أقول في كلمة واحدة: الحمد لله الذي نجانا وأغرق. لا إله إلا الله. إذن الخبر الثاني يقول أخوتي بأن منصف بوجا يحرز ميدالية ذهبية في البارا أولمبياد باريس 2024. هنيئا لك أيها البطل، مبروك عليك ومبروك على العائلة ديالك والمدينة ديالك ومبروك علينا كمغاربة كاملين. الميدالية الذهبية نتاع البارا أولمبياد. للأسف ما عرفتش شمن مسابقة، شمن discipline في هاد العاب القوى، ولكن في كل الحالات منصف بوجا تحياتي لك، برافو عليك، شكرا على هذا الانجاز، شكرا لانك رفعت الراية المغربية واسمعت النشيد الوطني، ستسمع النشيد الوطني غدا ان شاء الله في هذا المحفل الدولي. الخبر الثالث يا خوت، دابا غادي نمشيو ابن عمي، نمشيو للمعقول ونمشيو شوية بشوية. دعونا نسمع السي عبد المجيد والهرطقات نتاعتو، الهرطقات العبد المجيديه، الهرطقات التبونيه، الهرطقات البوصبوعيه، الهرطقات الشوشعيه. سمعوا ماذا قال السي عبد المجيد في حملته الانتخابية في واحد المهرجان خطابي داروا في اليومين السابقين. اسمع شنو قال. أقول في كلمة واحدة: الحمد لله الذي نجانا وأغرق. بلاتي واحد الاخت قالت لي شي تحية، لاله ساره التومي الجماني، تحياتي لك اختي ساره التومي، الله يكبر بك بنت عمي، شكرا على حضورك الدائم معنا والمسانده نتاع ال live، الله يحفظك لاله ساره التومي، العز والنصر. انا الاخوان ديالي نسلم عليهم عاد ندوز عند العابط، هذا يبقى مسكينه مازال عندنا معاه الوقت، ولكن التعليق ديالك كيطير. ما علينا نرجعوا. اسمع. أقول في كلمة واحدة: الحمد لله الذي نجانا وأغرق فرعون. الحمد لله الذي نجانا وأغرق فرعون. السي عبد المجيد الله يرحم لك الوالدين، دابا انت فين؟ انت في الجزائر، اش من عام؟ 2024. امتى كان فرعون مع بني اسرائيل؟ تكون واحد 3000 سنه، 3000، تكون واحد 3000 ياك، 2000 ديال الميلاد وكذا والمسيحية وكذا، تكون واحد 3000، 3000 وشي حاجة. دابا انت واش من بنو اسرائيل؟ وهذاك المرة قريت بانك انت عندك شي اصول هكاك. دابا انت نجيتي ونجيتي الجزائر. وشكون فرعون اللي غرق؟ السيسي. واش كتكلاشي المصريين ولا كيفاش؟ دابا المصريين راه كيفاش دابا توت عنخ امون. السيد راه ما غريبة صاحبي هذا النوع نتاع الخطابات. الحمد لله الذي انجانا واغرق فرعون. واش كتقصد شكون فرعون؟ غادي نرجع مازال غادي نرجع. كاين ما اكثر من هادي. بوتفليقه يمكن ياك كان هو مع بوتفليقه صحاب، هو بوتفليقه ويحيى وداك الشيء ديال سلال، دخلهم للحبس كاملين، دخلوهم للحبس، هو نجا. باش بغيتيه ينجح اخي عثمان راه مصيبة، لا مصيبة بالله، كارثة. الاخوان ما تحبسوش التكباس، الله يجازيكم بخير. دابا غادي نمشيو عند عبد المجيد دائما. هاد ال live ما غاديش يكون طويل بزاف، غادي ندير فيه غير شي ساعة، ساعة وربع، غاديش نطول بزاف. مع 10، 10:15 غادي نسحب، 10 قولوا 10. راه نشوفوا دابا شنو قال السي عبد المجيد عاود. واسمع. الجامعة العربية تخلقت في 1928 الى يومنا هذا باقية بنفس التصرفات. العالم كله تغير وحنا باقيين جامعه، ما هيش لا جمعية ولا كذا. اذا لازم مراجعه باش ندخلوا في العصرانه، ندخلوا في العصرانه تاع لا. واسمع شوف. الجامعة العربية تخلقت في 1928. شوف كي غيحك في ودنيه. يومنا هذا باقية بنفس التصرفات. العالم كله تغير وحنا باقيين جامعه، ما هيش لا جمعية ولا كذا ولا كذا. لازم مراجعه باش ندخلوا في العصرانه. ضروري العصرانه. واه تخيلوا معايا دابا السي عبد المجيد باغي يدخل الجامعة العربية للعصرانه. السي عبد المجيد، اولا السي عبد المجيد الجامعة العربية ماشي في 28، الجامعة العربية في 45. منين جبتي هذا الرقم انت؟ ثانيا علاش راك تدق على مصر؟ ثالثا واش انت اللي غتعصرن دابا الجامعة؟ ثم العصرانه ديك اللي غدير لهاد الجامعة غتبدلها سميه، غتولي جمعية. دابا الجامعة الا بغات تطور اش خصها تولي؟ دابا كتكون عندهم مدرسه ابتدائية بغات تطور كتولي اعدادية، كتكبر كتولي اعدادية، والاعداديه كتولي ثانوية، والثانويه كتولي جامعه. الجامعة اش كتولي؟ مختبر، مختبر دولي، مختبر. انت باغي تطورها تردها جمعية، باغي تعصرنها باش انت شنو عصرنتي انت في الجزائر؟ البرلمان ديالك معصرن، جوجيل معصرن، جوجيل كيفهم داك العصرانه. انت كتفهم العصرانه اللي كاينه دابا في العالم؟ انت كتفهم هادشي اللي كاين في كي داير هاد العصرانه اللي بغيتي. ما علينا، هذا دابا غير الضحك، ولكن الخطير في الامر هو انه هذا تهجم صريح على الجامعة العربية. هذا تهجم صريح على الجامعة العربية، فهمنا؟ يعني جبتي الربحه مع صحابك وحبابك، وماشي حنا اللي غادي نمشيو نشعلوا العافية ونمشيو نفتحوا اللايفات ونجيبوا الناس ديال المسار. لا لا لا، بينك وبينهم. دابا هذه الجامعة العربية، دابا السعودية غادي تكعى، مصر بعدا خلاص لان هي فين كاين الجامعة العربية. شنو باغي دير؟ هادشي كامل لانها ما غاديش معاك في الخط نتاع داكشي ديال البوليزاريو. اجي حق، علاش ما تخرجش من تما وتهني السوق؟ ياك انت عندك مواقف مع تقرير البصير والعاصر والفصير. ها؟ علاش الجامعة العربية والقمه العربية في وسط الجزائر دارت بالخريطة الصماء نتاع الدول المنتميه للجامعة، والمغرب كامل مكمول هكا داير؟ علاش ما انسحبتيش وعلاش ما وقفتيش القمه؟ الشماته. دابا ولا يشق البحوره، ولا سيدنا موسى. سي تبون دابا قال لك هو قطع البحر وشفوا رجليه، وجا تابعو فرعون ويتسد عليه البحر. تشوفوا السي عبد المجيد فين وصل، فين وصل. الناس غادي سميتو هو راجع العهد نتاع توت عنخ امون. ترى مصيبة والله الا مصيبة بالله. نعاودوا نسمعوا هذه الاخوان، هذه راه مهمة. علاش؟ لان تلفت له الهضرة، ما عرفش بغى في العصرانه، بقى كيحك في ودنيه كذا. السوم مرحبا بنت عمي، تحياتي لكم. ملكه الحنينه تحياتي. خلقت في 1928 ماشي 28 السي عبد المجيد. منين كتجيب انت هاد الارقام؟ منين؟ انت زعما عندك الجامع، عندك اول مؤسسة تاع الرياضيات في العالم. سمعتوا داك الفيديو قال لهم عندنا اول مؤسسة ديال الرياضيات في العالم، ومؤسسة ديال الذكاء الاصطناعي، والمؤسسة ديال ما عرفتش داك الشيء. او انا جايك ذاك الفيديو، انا جايك. سير. الى يومنا هذا باقية بنفس التصرفات. العالم كله تغير. العالم كله تغير، والجزائر تغيرت. الجزائر راه 62 السي عبد المجيد. الجزائر دابا راه ولات بوخروبيه. العالم كله مشى لقدام، جميع الدول، حتى هذيك ديال الجامعة العربية. شوف السعودية فين مشات، الامارات فين مشات، قطر فين مشات، عمان فين مشات، الدول كذا، المغرب فين مشى. بلهريت الريال التصيله ديال التواصل جدرة الابواب النوافذ نتاع حسكم، وانتم راجعين لبوخروبيه. انتم دابا سياسيا على مستوى الخيارات الاستراتيجية والدبلوماسية رجعتوا ل 63 64 65. زيد كيفاش التصرفات ديالها؟ يعني انت كيفاش التصرفات؟ التصرفات كتكون عند الاشخاص. واش كاين شي منظمة عندها تصرفات؟ ضبط غير المصطلحات اصاحبي، رديتيهم دابا دراري صغار. سير. وحنا باقيين جامعه، ماهيش لا جمعية. دابا واش بقات في السمية السي عبد المجيد؟ واش بقات في السمية؟ اشنا هي جامعه؟ دابا انت واش كتضحك على الكوانب ولا شنو؟ ما فهمتش شنو هي جامعه. هي اتحادية، الاتحادية ديال كره القدم مثلا. كاين دول كيسميو لها اتحادية، كاين دول كيسميو لها رابطه، كاين دول كيسميوها جامعه. حنا كنسميو جامعه الجامعة الملكية لكرة القدم، نتوما كتسميو الاتحاد الجزائري لكرة القدم، وكاين اللي كيسميها الليغا او la ligue يعني الرابطة. ولكن في التنظيم بحال هاد السمية، يعني واحد العدد نتاع الفرق عندهم جمعيات دايرين واحد الاتحادية، دايرين واحد كاين اللي كيسميها كونفدراليه. ما فهمتش دابا انا شنو هي جامعه؟ شنو هي جامعه؟ شنو هي جامعه؟ فيها التمثيليات ديال الدول، سميها جامعه، سميها اتحاد، بحال افريقيا، اتحاد افريقي. واحد الوقيته كان عندهم عصبه الامم، من بعد سموها الامم المتحدة، ما سموها لا جامعه لا والو. محرز ضيع ضربه جزاء، اني بالله. فاطمة الزهراء تحياتي بنت عمي، تحياتي. هند الادريسي الله يحفظك، شكرا بزاف هند، تحياتي فاطمة الزهراء، تحياتي هند، الله يحفظكم. هذه دابا هذه القضية هذه ديال الجامعة غتبدلها السمية والتصرفات. زيد السي عبد المجيد دابا ملي وصل دابا غيبدلها السمية، شنو غيقول لها؟ ولا كذا باش تعرفوا كذاب. شوف شوفوا الحركة جمعية ولا كذا ولا كنهضر مع خالي هكا كيقول، كيهضر كذا ويقول كذا وما كذا وكذا وكذا كذا شي. ايوا بقينا كنجالسين هكذا وكذا، وجبنا واحد الموضوع ديال كذا، وبقى السيد كيتكلم على كذا وشي تصرفات ديال كذا. المهم شي كذا كذا، اش غنقول لك زعما شي كذا. بغينا نشريو، مشينا للسوق مطيشه البصله كذا، جا واحد الحمال قال لي واش نعاونك، قلت له لا لا لا. كيقول لي كذا وكذا. قلت له يا ودي غير خلي داك كذا هكذا. كاين واحد المصطلح كيقولوه في تركيست بزاف، تحياتي للناس تركيست العزازه بيبا، كيقولوا هذاك بالدارجة المغربية كنقولوا هذاك، الغالبية المناطق كيقولوا هذاك. المهم قلت له هذاك ياك داك هذاك، في تاريخ يقولوا هذاك بالكا هذاك. السي بوسطر غيكون déjà سمع هذا. دابا المشكلة العبقرية ديال الناس التركيست وبني بوفراح وبني قميل، هاد المنطقة هذه اللي كتكلم العربية في الحسيمه، خرجوا منها فعل، خرجوا منها الفعل. كيقول لك داش كتهذاك زعما داش كدير. المهم مشينا شرينا شي الحوت، ايوا وجينا في ذاك هذاك وبقينا كنهضروا على هذاك، وشوية هو يعيط لي هذاك، قال لي فاين صاحبي داش كتهذاك، داش كتهذاك زعما داش كدير. بحال الاخر، كاين اللي كيقول الاخر بزاف، تلاقيت مع الاخر قال لي الاخر وكذا. ما علينا، هذه دابا غير الاخوان ما تنساوش تكبسوا ال partage. نكملوا نسمعوا الخير بريكس. كذا لازم مراجعه، لازم مراجعه باش ندخلوا في العصرانه، ندخلوا في العصرانه تاع الجامعة العربية. انا باش كيعجبني السي عبد المجيد بغى يدخل العصرانه، ما عندوش حتى تحويلات المالية، ما عندوش في الجزائر. الجالية الجزائرية كتصيفط الفلوس في التقاشر، كتصيفط الفلوس في السيكا، ما عندوش حتى المكاتب ديال الصرف مرخصة قانونية، عاد كيفكر يدير الترخيص بالصرف. تخيلوا معايا دولة في 2024، اقسم بالله برانسيس ديوري فين كنهضر معاك بالصح، اختي challenge، اقسم بالله العلي العظيم، الجبري ديالنا تحياتي لك، ما عندهمش فين يصرفوا الفلوس، كيمشيو هكذا للسواق، مول الدجاج يصرف لك الفلوس، وبالتخبيعيه داكشي ال marché noir. شكون اللي كيتحكم في داك ال marché noir؟ les généraux. بنت الريف تحياتي وتشمينو، تحياتي لك، عساك بخير انت والوالد والعائلة، ما عرفتش يمكن غتكوني رجعتي لكندا ياك. تحياتي لك بنت عمي، الله يوفقك، الله يوفقك، تحياتي لك. والسكوار وداكشي. السلام فاطمة، مرحبا بنت عمي، مرحبا. دابا العصرانه ها والله مستايله بخ الا كنهضر معاك بصح، اقسم بالله. دابا حنا في المغرب الا بغيتي تصرف الفلوس فين كتمشي؟ كاينه مكاتب ديال الصرف، كاين البنكات كاع البنكات كيصرفوا، وكاين المكاتب نتاع الصرف قانوني، داكشي مراقب مقاد مريقل. كاين شوية ديال ال noir هاك وهاك، كاين زعما ماشي لان اي نشاط فيه ال noir، ولكن نسبه قليله ديال ال noir بحال باقي الانشطة الاخرى اللي فيها شوية ديال الهامش نتاع ال noir. ولكن كاين مسائل قانونية، الا كنتي قانوني وخدام في القانون وما باغيش المشاكل كتمشي لهاد المكاتب وكتمشي لهاد الابناك. هما ما كاينش والو، ما عندهمش، ما كاينش. كان واحد المرة دارت لهم واحد الشركة اوكرانيه ولا كرواتيه ولا داكشي شي حاجة ديال تحويل الاموال، وكانت الدولة الجزائرية ميكات عليهم وشوية شدتهم الحبس كاملين. نسيت ذاك الشركة ديال تحويل الاموال، نسيتها. ما علينا، نمشيو دابا عند السي عبد المجيد نشوفوا واحد القضية خطيرة وخطيرة جدا. اما هي هذه الموت ديال الضحك. المدارس اللي ما هي موجودة الا في الجزائر. قال لهم كاينه مدارس موجودة الا في الجزائر. تخيل معايا، ما كايناش في اليابان، ما كايناش في الميريكان، ما كايناش في انجلترا، ما كايناش في هولندا، ما كايناش في فنلندا، ما كايناش في الهند، ما كايناش في السعودية، في الامارات، في الصين، كاينه الا في الجزائر. وبوصبع كيتيق، المبردع كيتيق. اسمع شنو هي هاد المدارس. المدرسة العليا للرياضيات. كتضحك على راسك. المدرسة العليا للرياضيات. العليا للذكاء الاصطناعي. المدرسة العليا لل robotique. المدرسة العليا للسيبرانيه. ها؟ لا هذه ما نتيقكش فيها السي عبد المجيد. هذه كاينه عندنا هنا في المغرب، كاين عند واحد السيد عندنا هنا. لا هذه لا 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 لا، هذيك شوف الاخرين تيقتك فيهم، ولكن هذيك ديال الصبينانيه كاينه عند الصبيناني ديالنا هنايا في التيك توك. هذاك هو اللي شاد المدرسة العليا للصبينانيه. الله يرحم لك الوالد، ما كاش منها هذا الشيء، ما يمكنش. خطيك من الصيبينانيه. الصيبينانيه كاينه عندنا عند كاكوزا. كاكوزا هو الصيبيناني رقم واحد في العالم. نعاودو نسمعو. لا لا، خطينا من الموسيقى دابا. المدارس اللي ما هي موجودة الا في الجزائر. المدرسة العليا للرياضيات. المدرسة العليا للرياضيات كاينه غير في الجزائر. وانا كنقول مع راسي هادوك الحسابات مالهم ملاوطين عند السي عبد المجيد، وانا كنسول راسي علاش السي عبد المجيد الوحيد في العالم اللي عنده الرياضيات والحساب ملاوط. زيغ انت قرا في المدرسة العليا ديال الرياضيات. وانا كنقول منين جاب داك مليار و400 مليون متر مكعب نتاع الماء يوميا؟ زيغ انت هو الخريج ديال المدرسة العليا للرياضيات. وانا كنقول منين جابوا 13 مليون سائح في بومرداس؟ 13 مليون سائح في بومرداس challenge. Challenge هذا راه challenge، هذا هو ال challenge. انت راه ما challenge ما والو، انت راه كدوخينا داك السمية. راه هذا هو ال challenge. كيفاش تقرا في المدرسة العليا للرياضيات وتخرج وزير السياحة وتمشي دير لينا 13 مليون سائح في بومرداس و11 مليون سائح في وهران. هذه يا بومرداس ووهران. اما الا زدنا عنابه وزدنا الجزائر العاصمة وزدنا كاع دوك المدن السياحية غنلقاو واحد 350 مليون سائح. هادشي كيفهموه الا الخريجين ديال المدرسة العليا ديال الرياضيات اللي كاينه غير في الجزائر. اذا خوتي الجزائر المغاربة، خوتي المغاربة، شوفوا مرة اخرى غتسمعوا شي ارقام ملاوطه، شي ارقام ما دخلت لكمش للراس، راها ما ملاوطاش، راه ال défaut فينا حنا ماشي فيهم هما، حيت حنا ما عندناش المدرسة العليا للرياضيات. راه ال défaut ماشي في داكشي اللي كيقولوه، ال défaut في داكشي اللي حنا ما كنفهموهش. حنا مازال ما وصلناش لل niveau ديال المدرسة العليا للرياضيات. سير نقدروا نرجعوا لهاد الرياضيات من بعد. سير السي عبد المجيد. المدرسة العليا للذكاء الاصطناعي. المدرسة العليا للذكاء الاصطناعي. شدك وراكو عارفين الذكاء الاصطناعي. الذكاء الاصطناعي مثلا هو نسيت حقا واحد الرقم ديال الرياضيات، نسيت واحد الرقم ما تقدرش تفهمه الا خرجتي من المدرسة العليا ديال الرياضيات الجزائرية. كيفهمها الكيدار 31، يفهمها بوني في القليط، كاع هادو كيفهموها. علاش؟ لان خريجين ديال المدرسة العليا للرياضيات. هذاك شكون قالها باش نسلم عليه؟ ما منير سيفاويوبا. هذاك اخي 8300 معمل باش تخرج 300 خدام، 8300 مصنع يشغلوا لك 300 ديال الناس. باش تحل هاد l'équation ديال ال cosinus وال sinus وال tangente وتحسب الزاوية القائمة مع الزوايا اللي متضاده ودير داك الدالة ودير ال algorithme ات اللي جايين هكذا هابطين مع داك الصفر وتقول بان داله كذا، خصك تكون خريج ديال المدرسة العليا للرياضيات في الجزائر. 8300 معمل يخدموا لك 300 الناس. هي سهلة، هي سهلة. دابا كيفاش دابا عطاوها لهم في الامتحان، في ذاك المدرسة في الامتحان مسالة بحال داكشي، المسائل ديال الرياضيات اللي كنا كنقراو في ابتدائي هكذا. بعد ان اشتغلت 8300 معمل كذا كذا كذا، وبعد سنتين من كذا كذا تم تحقيق 300 منصب شغل. كيف تم هذا؟ دابا السي عبد المجيد غادي يجاوب هو والكيدار 31، كاع دوك البوصبع الازرق غادي يجاوب. دابا خصو يلقى شي حاجة منطقية اللي غتفهم له كيفاش 8300 خدمات له غير 300 د الناس. اذا 8000 سرقوا الفلوس د المعامل سدوا، 200 دخلوهم للحبس، 100 سرقوا داك الشيء كامل. شحال بقات؟ بقى واحد المعمل هو اللي خدام صافي فيه 300. هادوك 300 كيخدموا؟ لا، لان في الجزائر داك 300 د العامل ما كيخدموش 300. والله اختي اسهم بالله، والله ما كيخدموا 300. ياك مثلا دابا غتدخلي انت المعمل غتلقاي 300، شحال خدامين؟ خدامين 50. اش كيديروا الاخرين؟ حاضين 50. ياك شفتوهم في ذاك المعمل ديال السيارات، واحد خدام بال camionnette واربعة حاضينو. هكا هذه هي الخدمة عندهم في الجزائر، اربعة جالسين كيحضيو هذاك اللي عنده ال camionnette. نجوى تحياتي بنت عمي، هذاك اللي عنده ال camionnette. عبد السلام الله يحفظك الحبيب، شكرا تحياتي ناس بركان. راه دابا داك 300 راه مسجلين 300، راه ما خدامينش، خدامين 50، 250 حاضيه 50. لا ترحل، حاضين البحر لا يرحل. سفيان ابن المغرب تحياتي لك. عيشه الزينات الله يحفظك. نمشيو الذكاء الاصطناعي. الذكاء الاصطناعي السي عبد المجيد هي اللي درتو في داك الكاميونات اللي مشاو الادرار. مشاو الادرار يا جدك، الجزائريين شافوا الكاميونات داك الشيء الخيال العلمي، قالوا صافي اليوم هاد العام غنشبعوا بسمن، غنشبعوا بطبوط وبغريل، وغنشبعوا سكسو، وغنشبعوا جميع ما ينتج وما داك الشيء نتاع المقارونيات وداك الشيء اللي كيتصاوب من الحبوب، tout ce qui est de relation avec céréales جدك. غادي نشبعوا يا جدك بركوكش، وغنشبعوا لسانطير، وغادي نشبعوا الشوربة، ايوا، والفطيره سميتها الصمه، والفطيره المخمره، ولا مقروط يا جدك. صافي ضربوا الحساب، قال لك اسيدي ايوا فاتت داك 7 ايام د الباكور، قال لك الجزائر تعلن على اجراء مناقصه لاقتناء الحبوب. السي عبد المجيد تكلم عليها في واحد اللقاء، قال لك وا جيراننا حاسديننا، قال لك الذكاء الاصطناعي وحنا دايرين الاكتفاء الذاتي. فين هو الاكتفاء الذاتي؟ 800 مليون، 80 مليون ولا 800 مليون قنطار ديال القمح. شحال نتجتو شحال استوردتو؟ ما كاملاش حتى 10% ديال الشيء ديال اللي كاين في ادرار. ايوا دوك الكاميونات كيفاش؟ دابا يا اما دوك الكاميونات كانوا غاديين يجيبوا الرملة ودوختوا عباد الله، غاديين يجيبوا الرملة تصاوبوا شي plage artificielle لبن بطوش في الجزائر العاصمة، ديروا له تندوف، ديروا له تندوف في الجزائر العاصمة باش يبقى تما يسجل بلا ما يمشي هو حتى لتندوف، غير تما ديروا له تما واحد الخيمة الرملة كذا، فهمتي؟ واحد ديروا له واحد الصحراء غربية صغيرة في وسط الجزائر جدك، في داك Club des Pins ديروا له واحد الصحراء غربية صغيرة تما هكذا، فهمتي؟ يبقاو يسجلوا بلا ما تبقاو تعذبوهم، يمشيو حتى لتندوف يسجلوا ويصوروا. دابا قولوا لنا داك الكاميونات ديال من؟ واش مشاو يجيبوا الرملة؟ واش مشاو يجيبوا العقارب؟ واش مشاو يجيبوا الشرشمان؟ واش مشاو يجيبوا؟ ولا هادوك ماشي كاميونات ولا الذكاء الاصطناعي؟ وما يمكنش السي الذكاء الاصطناعي. دابا المدرسة الوحيدة في العالم ديال الذكاء الاصطناعي كاينه في الجزائر. هذا الناس هادو راه لا يمكن اخوتي، هادو راه مكتوبة لهم هنايا ام مستحيل. خويا امين تحياتي، امين 33. واخا من بعد نرجعوا لهذا الذكاء الاصطناعي، نسمعوا المدرسة الاخرى. المدرسة العليا لل robotique. المدرسة العليا لل robotique جدك. يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. الشينوا داروا les robots، داروا les robots. اش نقول لك، بقى لهم ما ياكلوا. شت الروبو اللي داروا الشينوا بقى له ياكل كلشي كيديروا، يلعب الكره، يعوم، يسير بيك في الدار، يصبن لك الحوايج، يخرج لك الكلب يتسارى. مراكش بوان تحياتي. داروا بقى له ياكل ويمشي للطواليت يقعد. وجاي تبون كيضحك على المبردع كيقول له حنا عندنا المدرسة الوحيدة في العالم ديال الذكاء ديال ال robotique. وفي التالي شنو صنعوا لينا؟ صنعوا لنا ما وجدتش داك الطوموبيل اللي صنعوها. عقلتوا داك الطوموبيل الزرقاء اللي ما عندها لا batterie لا خدمة لا والو؟ شفتوا داك ديال الدراري الصغار اللي كيلعبوها بها هنايا ملي كنخرجوا هكذا لشي داكشي نتاع les foires وداكشي نتاع les places publiques، كنلقاو دوك المشاريع الصغرى ديال الناس اللي كتقوت، كيجيب واحد 5 6 ديال اللواطه ديال البلاستيك وكيطلعوا الولاد وكيبقاو يشحنوها لهم بواحد سميتو واحد السويرت، كيدير لهم 5 دقائق كتخلص 5 دراهم ولا 10 دراهم، ها ديال 12 فولت. هذيك اخي مراكش، هذيك في الجرده، هذيك مرتي يقول هذيك 5 دراهم رخيصة. انا جوا انا ذاك المرة في الدار البيضاء 20 درهم، ولكن معليش كيخدموا مساكن شهر في العام، شهر ونص، شهرين، معليش. المهم ما علينا، هذيك هي ال robotique دابا اللي خرجونا. ولكن اللي واعرة كاع هي انهم خرجوا داك الدرونات اللي حسبوا بهم الغنم ولقاو 12000 غنمه مشات. 12 مليون غنمه، لقاو 12 مليون غنمه مشات ابن عمي. باش بالدرونات اللي صوبهم هذه المدرسة العليا لي. زيد السي عبد المجيد. المدرسة العليا للسيبرانيه. لا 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 هذه لا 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 هذه لا هذه لا، هذه المدرسة العليا للسيبرانيه لا. هذيك شوف انا هذيك ما كاينه لا في الجزائر، ما كاينه لا في الصين، ما كاينه لا في الامريكان، حتى عندنا في المغرب ما كايناش. عندنا حنا كدولة ما عندناش، كاينه غير عند الكتاكيت. الكتاكيت عندهم الامن السيبراني، هما اللي عندهم المدرسة العليا للامن السيبراني، عندهم الكوميسانيه، عندهم فهمت، عندهم المحكمة، عندهم اللجان ديال القراءة ديال فهمت، هما اللي عندهم هاد دايرين واحد الدولة تيكتوكيه مع بعضياتهم فهمت، واحد قاضي، واحد بوليسي، واحد امن سيبراني، فهمتي، واحد مقدم، واحد كذا واحد كذا، وكيديروا اجتماعات ويقررون. اذا الامن السيبراني كاين عند كوكوزا بوحدو، كاين عند كوكوزا. دابا راه قالوا لي كيقري شوية اسد الصحراء، كيقريه كيعطيه شي دروس هكذا ديال كيدير لهم محو الامية في السيبرانيه. ونهار اللي داروا مشاو يديروا الذكاء السيبراني، مشى دار المونتاج وقطعوا للصق. داك النهار حيد المصداقية لداك، هي المصداقية تحيدتهم شحال هادي، فهمتي يا سي كوكوزا. اذا سي كوكوزا انا الا كنت كتسمع ادعوك بعجاله انك ترفع دولة، ترفع دعوه في محكمة لاهاي، ترفع دعوه مستعجلة لان تبون باغي يدي لك البلاصة. ها كنزه بلا ما تكتبي هذيك، ما كاينش اللي غيسمع لك. ها كنزه، ها العابطه، راه حتى واحد ما غيكتب داك الكلمة اللي كتبتي، باش تعرفي بان حتى واحد ما بقى كيسمع لذاك العابط اللي راك انت خدامه عنده. صافي انتهيتم. كنزه الكتكوته انتهيتم، سيروا كتبوها فين ما حتى واحد ما يتبعكم، انتوما 4 5 6 بيكم صافي. ها بوحدك كتكتبيها، ها الدليل، ها هاي، ها انت اللي كتكتبيها بوحدك. شوفي شنو كتكتبي انت، شوفي واش شي واحد اخر غيكتبها معاك. 1400 واحد كيتفرج وكيعلق، انت بوحدك. قالها لكم ذاك المرة، قالها لكم في ال live، قال لكم سيروا كتبوا تسليم، قالها لكم السي مول الشاكوش، قال لكم سيروا كتبوا تسليم. شحال نتوما دابا اللي كتكتبوا تسليم؟ انت بوحدك بوحدك. هذا دليل على انكم صافي انتهيتم، الخزعبلات ديالكم انتهت. مادام علق هاد العبيطه هذه، هاد الكتكوته هذه علقت، ماشي هي تقدر تكون كتكوت ها دايره، لان شوف دابا راه حتى هاد الشيء راه خطير جدا. راه ذاك المرة عبد القادر اعترف ان عنده compte سميتو سوسن، فهمتي؟ عبد القادر اعترف انه عنده، ها هو جزائري كيكتب لك معك، ها شتي جزائري، جزائري كتب تسليم. ايش غدير؟ ايش غدير الكتكوته؟ واش في راسكم عبد القادر عنده compte سميتو سوسن قديم؟ قال لك كان عندي compte قديم سميتو سوسن. تحياتي لعمي سوسن، تحياتي لك عمي سوسن والله العظيم. وهذا عمي سوسن هذا ايه هي ملي كتسمع له كيهضر الوطنية والدين والدفاع، فهمتي، وكيتهم عباد الله ويحيد لهم الوطنية ويحيد لهذا ويشمل، فهمتي، ويشلض عمي سوسن. ايه واش غدير؟ اذا هادشي تجمعوا. بويا عمر نيش انا خويا، دابا انا غادي غنسمعكم واحد l'audio، واحد الفيديو اخوتي، واحد التسجيل باش زعما صافي اللي مازال ما غسلش يديه يغسلها. خايل الله الا ما شوية ال partage مع هذوك كاع دوك المعنيين بهذا العبط ديال هاد خونا هذا. غنسمعكم واحد المقطع اخوتي، اقسم بالله العلي العظيم اللي مازال ما غسلش يده من هاد ياسير اليوم غيغسل يده، غيقول السيد راه صافي، السيد صافي صافي، السيد صافي مشى. فين هو الفيديو؟ فين درتو؟ ها هو. أين أنت أيها الفيديو؟ أوه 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 أوه. إيه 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 إيه. قبل ما نوصلوا الفيديو، هاي هو الإخوان داك الروبوتيك جدك، هاي السيارة نتاع الروبوتيك، السيارة التي اخترعها المدرسة العليا للروبوتيك. جدك هذه هي السيارة اللي غيغزيو بها العالم. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. فين كنا؟ صافي دابا غادي نمشيو لذاك الفيديو باش نسمع لكم ذاك الفيديو. اسمع اسمع. تشد رحالها الى منطقة سوس. فردوا البال لوليداتكم، ردوا البال لبناتكم، ردوا البال للانشطه اللي كدار، ردوا البال شكون كيجلس مع ولا. اسمع السي لانجري، اسمع الاستاذ ديالنا، اسمع اسمع. انت حتى انت راك احمق كثار من اللي كنناقشوا هذا السيد هذا. والله الا خصنا العقل انا وياك بالله. انا شي مرات كنقول صافي هذا الشيء راه بزاف اصاحبي. اسمع اسمع. شكون اللي كيلقى تشد رحالها الى منطقة سوس. فردوا البال لوليداتكم، ردوا البال لبناتكم، ردوا البال للانشطه اللي كدار، ردوا البال شكون كيجلس مع ولادكم، شكون اللي كيلقن ولادكم ما لا يجب ان يلقن. ردوا البال لولادكم والتليفونات ولادكم. راه نفس الاشخاص نفس الوجوه التي تسببت في مأساة لإخواننا في الريف ولأحبابنا في الريف تشد الرحال إلى منطقة سوس. خويا سير في هذا الصدد، حيت هما علاش تيستهدفوا سوس؟ parce que سوس من بكري كان حصن مانع، وسوس كان مع سوس صعيب. فهمتوا؟ واش فهمتوا ولا مازال ما فهمتوش؟ واش فهمتوا علاش كيهضر هذا السيد؟ حيت انا نشرت ودرت الاشهار بانني غادي نمشي في اطار لجنة تحكيم مهرجان إسنين الدولي للفيلم الامازيغي في اكادير. انا غنمشي لاكادير، حيت انا غادي نمشي لاكادير. ياسر كولايور يحذر ابناء اكادير وسوس من ان ابرنوس غادي يمشي لاكادير وغيدير الفتنة اللي دارها في الحسيمه الخوتو ريافه. لا صافي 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 السيد صافي السيد صافي يا خوتي صافي صافي. السيد راه حماق، فعلا حماق، تفولج صافي، كيهضر من نيتو. الاخ ياسر كولايور يحذر ابناء اكادير وسوس من ابرنوس، لانه غيمشي غيدير لهم الفتنة وغادي يخلق تما شي حراك. السيدة ديال الدولة، الاجهزة ديال الدولة، عندما كتسمعوا انا جاي لاكادير، هذا خصكم تعتقلوني في وسط السماء في الرباط، حيت غنشد الطيارة من طنجه لاكادير، في السماء ديال الرباط شدوني، لان غادي ندير شي. السيدة راه صافي، اقسم بالله الا صافي. داك دابا في افران، شفتوا شنو دار على افران؟ انا خايف على هذا الزمر هذا، ما خصنيش نبقى نمشي انا دابا الانشطة الوطنية والدولية، خايف عليه وقع له شي حاجة لهذا الزمر هذا. والله خوتي كنهضر معكم الصح، انا كان خايف، راه غندي ذنوب دابا ديال احماق فعلا، ولا وقعت له شي crise cardiaque، راه غادي ندي ذنوب ولا لا؟ دابا افتونا في هذه الفتوى، خصني نقولها للسي الشيخ الفزازي، قلنا الفتوى، الشيخ الفزازي يقول لي كتفرج خايله الا ما دوز لل privé عطيني الفتوى في هذه، الله يرحم ليك الوالدين. واحد السيد وصلت به البارانويا والامراض العقلية والنفسية لواحد المستوى جد خطير. واحد السيد صحابو ساكنين في زريبه ولا واحد التسفيه للدولة خطير جدا. هذا الخانة هذا زعما ما كاين دولة، ما كاين امن، ما كاين DST، ما كاين مخابرات، ما كاين والو، فهمتي؟ ولا مخليين السيد في المغرب وكيقول لهم كيتخلص من الجزائر وباغي الفلوس وكيشد الفلوس. اجي يا الزمر نديك معايا، اجي يا الويلاج، اجي يا الزمر نديك معايا، نديك معايا، تهز لي الشاكوش، اجي يا الزمر تهز لي الكاربيطه، والله حتى ندخلك وتجلس معانا في سميتو، غير ما تهضرش، عندك تهضر، غنجلسك في الصف الاول ديال فين كيجلسوا يشوفوا ولا سميتو، فين كيوقع ال visionnage. اجي يا الزمر نعطيك الكاربيطه، نعطيك شي شاكوشه. موعد المهرجان le 11، انا غنكون تما le 10 ان شاء الله، le 11 نتلاقاو تما، اللي بغى يشوفني يجي للسينما الصحراء تما نتلاقاو. اجي يا صاحبي اجي، مصيبة. انا تعاودوا سمعوا اخوتو، سمعوا، لان دابا انا حتى شرحت لكم عاد استوعبتوا شنو كان كيقول، لان هضر قبل ما سجلتش قبل، سجلت غير هذا. صعيب الاختراق وهما راه تيقول وهذاك، واسمع هذاك اللي غيهضر من موراه، شوف عاود ذاك الوسواس الهوس ديال راه ركب في عباد الله، ركب فيهم البارانويا في عباد الله. الناس فهمنا قبل، صحيت صحة، انت كتفهم يا بنت عمي، انت قارية في الذكاء الاصطناعي في الجزائر. تحية اختي سحر، الله يحفظك. رحالها الى منطقة سوس، فردوا البال لوليداتكم، ردوا البال لبناتكم، ردوا البال للانشطه اللي كدار، ردوا البال شكون كيجلس مع ولادكم، ردوا البال للانشطه اللي كدار. واش الدولة راه خصها تدخل على هذا السيد هذا راه غير يدخل المغرب خصو يتحاسب على هذا الشيء. انا كنقول لكم الصح، لان هذا الشيء خطير، هذا راه كيدخل الناس بان ما كايناش دولة في هذه البلاد. ردوا بالكم من الانشطة اللي كدار، يعني المخابرات ما ردش البال، القايد ما ردش البال، السلطات المحلية ما ردش البال، المجلس البلدي اللي مول هذا ال festival، والمعهد الملكي للثقافة الامازيغية اللي مول ال festival، والشركاء الاخرين ما ردينش البال، حتى شي مسؤول في هذه البلاد ما رد البال، وزارة الثقافة، وزارة الاتصال، حتى واحد ما رد البال. ناري مع هاد الناس هادو لمن كيسمعوا وغاديين معاه، عرفتي دار لهم واحد البرمجة paranoïaque راه incroyable incroyable. دابا هادي الا ما قلت بانها تحريض، دابا انا ما بغيتش نلعب معاه اللعبة نتاعو، انا ما بغيتش نتاثر بداك البارانويا ديالو ونقول بان هذا راه تحريض على الانشطة اللي غدار تما. اتهم الدولة بقتل ابنائها. وسمعتوا في ذاك الفيديو، سمعتوا هذيك راه خطيرة جدا، هذيك ديك اللي قالها خطيرة جدا، هذيك مازال غيتحاسب عليها، والله ما يفلت، والله ما يفلت منها هذيك. وعقل فين قلتها لك، والله ما يفلت منها. اسمع، شكون اللي كيلقن ولادكم ما لا يجب ان يلقن؟ ردوا البال. شكون كيلقن ما لا يجب ان يلقن؟ شكون انت؟ شكون انت دابا؟ وشكون هذا اللي عنده الصلاحيات، ولا عنده واش كتسمى صلاحيات باش يقول بان هذا يلقن هذا لا يلقن؟ ما فهمتش انا، ما فهمتش هذا النوع البشري. زيد اكو عبوز بن كندوز، ولادكم والتليفونات ولادكم، تليفونات ولادكم، راه نفس الاشخاص نفس الوجوه التي تسببت في مأساة لإخواننا في الريف ولأحبابنا في الريف تشد الرحال إلى منطقة سوس. هذا اللي قال كيتكلم بالتعميم. شكون اللي غادي لسوس؟ كان في الريف وغادي لسوس. شكون هذا؟ وعلى من كيهضر دابا؟ هنا كيهضر على ابرنوس. غادي يموت، غادي يموت. علاش غادي لكادير؟ وبلاتي يا اكولايور، الا ما حمقتك في داك اكادير انا ماشي سعيد ابرنوس. الا ما حمقتك في داك اكادير يا كولايور، انا والله ما سعيد ابرنوس. انا ما فياش داك الصنعة، قليل فين كنت كندير هذا النوع ديال سميتو، ولكن غادي نديرها. الا ما هبلتك انا ماشي سعيد ابرنوس. شكرا للاخ اللي صيفط التران. كلام خطير، ماشي غير خطير، هذا الشيء راه خطير جدا. وكاين واحد الخطورة اخرى ما بغيتش نهضر عليها في هذا ال live حتى غدا ان شاء الله، خطير جدا. السيد اعترف بانك تجي له وثائق خاصة من الجزائر. انا الخطورة بن عمي، السيد اعترف بانه يتلقى تسريبات من الجزائر، من داخل الجزائر. حتى نجيب التسجيل باش نسمعوا لكم. اقسم بالله العلي العظيم الا قالها اليوم وقالها سابقا. اقسم بالله العلي العظيم السيد كيقول لك هذه الوثائق هذه تم تسريبها من داخل الجزائر. هادشي خطير جدا. اذا السيد هذه الدولة الا ما نعرف داك الكلام ديالو داز، ما انا كنأكدها. هذا السيد هذا قال بانه يتوفر على وثائق وعرض وثائق تم تسريبها من الجزائر. كيف تم تسريبها وكيفاش وصلت له، اش من علاقات، الله اعلم. وهذا السيد هذا هذا ياسر كولايور يتهم ابرنوس اللي ساكن في بلادو، خدام في بلادو، مع رجال بلادو ونساء بلادو في المؤسسات نتاع بلادو، يتهمني بداك الشيء اللي هو دار اخطر منه. قال لك شي واحد خدام في المحكمة، كيعرف شي واحد خدام في المحكمة. المهم حتى نجيب لكم التسجيل باش تعرفوا وشنو قال، باش تسمعوا وشنو قال، لان هذه خطيرة جدا. باش تتعامل مع جهات جزائرية بداك الطريقة هذيك، انا ما نهضرش، انا ما غاديش نهضر، انا غير غادي نقول لكم الخبر وصافي، ومن بعد زيد نسمعوا. خويا سير في هذا الصدد، حيت هما علاش تيستهدفوا سوس؟ parce que سوس من بكري كان حصن مانع، وسوس كان مع دابا هاد خونا اللي كيهضر حتى انا كنستهدف سوس، دابا انا غادي نستهدف سوس. ياسين مزيقل خويا خرج من ال live اخويا، صافي ما عجبكش داك الشيء اللي كنقول، خرج اخويا. ما كندافع حتى على واحد. هاد الخطابات هادي ديال هوكيستان انا حافظها، هاد النوع نتاع التعليقات الكرغوليه انا حافظها. سير اخويا سير سير، جايب ليا compte ديال 10 د الناس وجاي تقول لهم انا ما عندي داك الشيء كرهناه، تجي عندي تقول ما كتمشيش عندهم اللي يقول لك بر يا ودي بر مع من تحطي. اللعبات شوف ال psychologie نتاع الكتاكيت ابرنوس حللها فككها. نقرا التعليق نعرفو كتكوتي، والله واخا يكون من بين 700 تعليق. نقرا التعليق نعرفو كتكوتي. السواسه كلهم كيحترموا ابرنوس، ماشي غير كيحترموني ولا كدا ولا. انا غنوريه، انا غنوري الكولا، انا غنحمقو غنسطيه. ما كنتش كندير داك الشيء، ولكن هاد المرة غنديرو على ودو، وغادي نبقى فين ما مشيت نبقى ندير داك الشيء، ماشي غير في اكادير، فين ما مشيت غنوجد له documentation فوقتاش ما تفرج يطيح كيلو، يتفرج يطيح كيلو، يتفرج يطيح كيلو، حتى يبقى قد نهار، يبقى فيه غير البروتكان، يبقى فيه غير ال talon، داك الصباط ال talon اللي كيلبس، غير يبقى غير هو، غير داك الصباط، ما يبانش في الصباط. وعقل على هضرتي، لان شوف عطاني الفرصة، شوف لان لمست بان السيد فعلا كيتفقس، ايوا صافي، انا داك الشيء اللي بغيت انا داك النوع اللي كيتفقس، داك النوع اللي كيحماق بوحدو، ايوا داك الشيء اللي غنبقى ندير لك. بر يا ودي بر، حضيو راسكم من الانشطة، حضيو راسكم من الناس اللي دارت الروينه في الريف وهو ماشي عارف. اودي دابا الموضوع ما فيا ما يشرح فيه، صافي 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 بنتي بانك هبيل، تمهبلتي، تفولجتي، حماقتي، صافي. انا المهمة ديالي تسالات هنا، ما غنبقاش عاد نشرح لك الغبي ولا نقريك. دابا من هنا الفوق غنبقى نفقسك، من هنا الفوق ما كاين غير حكام وبلا هضره بلا والو. اخوان، انها 10 ليلا، بلاتي نشوف واش كاين شي فيديو ندوزوه. لا ما كاينش هنا، ما كاينش. ايه واحد الفيديو، واحد اللقطة ما دوزتها لكمش، هذه اخر حاجة غندوزوها لكم. سميتو داك السد ديال خنق كرو في النواحي تاع فيكيك، راه تما صافي وجد. هوكيستان غير هبلو، راه عامر بالماء تبارك الله وصل عندي، حتى الغدا ونهضروا عليه. كاين شي حاجة انا فلتت لي ما درتهاش، فينا واحد الصورة بغيت نوريها لكم، ها هي الصورة نشرها مصطفى بوسبير. شوف اش كتشوفوا الاخوان هنايا، شنو هو هذا؟ هذاك الصارج نتاع الماء بلاستيك اللي كيدار الفوق، اللي كيدار في السطح في الجزائر. بونيف قال لهم علاش ما يحطوش في كل عمارة خزان ارضي مشترك وبمحرك واحد او خزان خارجي كبير مشترك، علاش هاد المداهش؟ شوفوا الاخوان، انا ماشي دابا بقات في الماء، انا ما غاديش نتكلم على الماء، انا كنتكلم على الصارج ودايرين له الكرياج يا جدك. المجتمع نتاع تشفارت، تخيلوا معايا البوديزه نتاع الماء دايرين لها كرياج، دخلوها للحبس، دخلوها للحبس اخوتي، حبسوها، حارمينها من الحرية. الماء في الحراش هذيك الزحلوس هذيك واعرة، الماء محكوم ب 30 عام ديال الحبس، الماء معتقل في الحراش. تخيلوا معايا. تحياتي لكم، تحياتي لكم. واش شفتوا الثقافة نتاع تشفرت كيفاش داير؟ ماريا بنت عمي ابيبا، سلمي على ولد الاخ، واش ولد الاخ ولا ولد الاخت؟ المهم سلمي على العائلة اللي كان. تحياتي ماريا، الله يكبر بك. شوفوا الاخوان، كلشي محتجز، كلشي كيتسرق، كلشي قابل للسرقه. شفتوا البارح ذاك الاعتراف ديال بن قرينه بانهم سرقوه، وما قالوش حتى مدير الحملة نتاع تبون سرقوه. راه شي نهار غيسرقوا تبون، ماشي غيسرقوا له من جيبو، غيسرقوه هو يتسرق. مجتمع الشعب بالمنطق البوخروبي لمدة 60 سنة كل شيء كيتسرق وكل شيء كيسرق. شكون شي كيسرق شي؟ راه قال لهم في اللاك في واحد اخر، قال لهم le caleur et le calé، قال له tout le monde cale، tout le monde est calé، tout le monde cale. في الطوبيس تفرجتوا لذاك الاخوان اللي ما عمر تفرج لهاد في اللاك هذا، والله العظيم ما نعرف شي واحد يمكن ما سمعش بيه ولا شي حاجة. غتمشيو لليوتيوب غتكتبوا فلاك FELLAG، c'est un humoriste kabyle كيدير بالفرونسي، ومرة مرة كيدخل شوية العربية شوية الامازيغية، كيدير les spectacles نتاعو بالفرونسي. شوفوا راه عنده تما 3 ديال les spectacles كاملين، وكاين les morceaux صغيورين اللي ما عندكش الوقت دير غير les morceaux صغيورين. غتفهم. C'est un anthropologue, c'est un humoriste كيخدم لك la sociologie و l'anthropologie en même temps. كيفكك البنية الثقافية المنتجة للمجتمع الجزائري، كيفككها بالضحك، وغتفهموا بزاف الحاجات تما. Donc اللي ما شافوش يمشي يكتب في يوتيوب هذا اللي يقصر معاه، غادي تموت بالضحك وغتستافد. Fellag، Fellag. اخوان، نمشيو بحالنا ولا مازال؟ راه 10 كيبان لي نمشيو ياك. يا ترى يا حبيبي، يا ترى انت فين يا حبيبي، انت فين؟ تيرين تيو تيرين تيرين تيرين. شوف لا صافي نمشيو، ما طالبينش guest بزاف الناس، والاخوان غيسمحوا لي بزاف اللي كيطلبوا ال guest. تحياتي سنطح. توحشنا نشرة الطنزاويه. الراي المغربي غبر هاد اليومين، عسى المانع خير ان شاء الله، عسى هو والعائلة بخير وعلى خير. الاخوان كل التقدير لكم، والله الا بخير اخي مرقاله، تحياتي لك، مرحبا بك في كادير، نذبح لك عتروس ديال اركان. الله يحفظك خويا كريم. لا لا شوف، انا داكشي ديال الضيافات ما عنديش معاه، كنقول لكم بكل صراحة، انا ما يعجبني نضيف عند حد. اللي بغى يشوفني يجي نشربوا قهوة، نضحكوا، نشطوا، نديروا سيلفي، نتصوروا، نفقسوا العباط صافي. تحياتي لكم ومشكورين جدا على كل مبادرة غديروها، ولكن انا ما والله العظيم انا هكا داير، طبيعتي هكا داير. تحياتي لكم الاخوان، السلام عليكم، الى اللقاء، bye bye. ساليت ال live اخي الجباري، جيتي معطلة الحبيب، معليش، الله يحفظك الحبيب، تحياتي. عيشه الزينات، ما تنساش الجين. غادي نجيب الجين مقطع هاد المرة، غادي نجيب ال jean short، غنطلع la scène بال short. وداك سميت هذيك شي حاجة هكذا بالصماطي. فريدة الاستاذة ديالنا، تحية، ما سلمتش عليك اليوم، اعتذر بنت عمي، الله يكبر بك، تحياتي. صبحي نص، وهبه، السلام عليكم وسطى. نعناعه. شوف واحد الحاجة بغيت نقولها دابا، بزاف ديال الاخوان كيكتبوا في التعليقات كنتفاعل معاهم، ولكن انا نقول لكم واحد الحاجة. البارح دخلت les statistiques، الله يكبر بك اختي فريدة، الله يكبر بك بنت عمي. البارح دخلت les statistiques وشفت شكون اللي كيتفرج، يعني شكون اللي الاكثر مشاهده، شكون اللي كيتفرج بزاف تاع السوايع في اللايفات نتاعي. ما لقيتش هادو اللي كنهضر معاهم انا في التعليقات. لقيت الاخت نعناعه في الليستة ديال تقريبا الرابعة، الخامسة ولا السادسة. هادو دابا اللي كنضل نسلم عليهم كيتفرجوش فيا بزاف، كيتفرجوا فيا ساعة ونص في السيمانة، 2 ساعات في السيمانة. لقيت شي وحدين مساكن ما عمر سلمت عليهم، انا غنقلب عليهم. اختي ماريا الله يحفظك، لقيت شي اخوان والله العظيم ما عمر سلمت عليهم للاسف الشديد. كاين اللي كيتفرج فيا 5 ساعات، 6 ساعات، 4 ساعات ونص. والعربي بركة من القوالب العربي، عاقوا بك العربي، انا عايق بك العربي والله العظيم. ولكن سير لا عاود لا عاود، شوف ما تسبش ما تعايرش وخدم شغلك راك تما. يلا تحياتي لكم الاخوان، الى اللقاء، bye bye، بسلامه بسلامه. خي احمد تحياتي لك، اخي احمد صاحب الجراد. مهدي تحياتي لك الحبيب. انا غدا غنعطيكم اللائحة ديال هذوك الناس اللي كيتفرجوا فيا بزاف باش ندير لهم التكريم غدا ان شاء الله، العشرات الاسماء الاولى غدا. وغنفرش شي وحدين كيجي يكتب تعليق وكيمشي يتفرج في live اخر ويرجع غيضحك معكم الخوت، ما كنسالكم حتى شي حاجة. اختي نعناعه سيري الله يحفظك، الله يكبر بك، الله ينصرك، سيري الله يسعدك. هذا اداء خاص. Challenge تحياتي بنت عمي الله يكبر بك. فيفانا عائشة الله معاك ايتها الدكتورة، قريب ياك ان شاء الله نحتفلوا معاك عاود. ايوا داكشي اللي كاين. تحياتي لك. ياسر المعارض تحية نضالية. رجو تحياتي، تبارك الله عليك. Marocain مكبسون كاملين الاخوان، سمحوا لي الله يسمح لنا من صبيعاتكم. شكرا شكرا خويا بير الماس فين مشى التعليق طار. ربيل الماس شكرا خويا ربيل الماس، الله يحفظك الحبيب. ولد المملكة ادم ميلانو بيبا تحياتي ادم ميلانو. صلاح الدين كريترا، ليليان، قاهر كراغيله، كت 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 cute تحياتي كت كت cute.